بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وصل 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 يا جماعة. السمك بتاع أبو دنيا ملك السمك. ما نقول سمك يعني أبو دنيا. أبو دنيا ملك السمك يا جماعة. السمك بتاعته سمكة بلدية، سمكة طازة، سمكة جاية من البحر، سمكة بسم الله ما شاء الله ما بتقعدش. يعني أنا نزلت حوالي ده كده كانت الساعة 10، فعلى ما نزلت بقى رحت اشتري السمك. انا كنت عامله حسابي ان انا هروح وهلاقي لسه السمك يعني منزله فوق جيبوه كده. سمكه خضرا ازاي وجميله. ما شاء الله رحت لقيته خلاص. ما كانش معاه حاجه يعني. الناس كلها كانت بتشتري السمك، لان زي السمك برضه يا جماعه السمك دلوقتي غالي جدا. الاسعار بتاع السمك غاليه. لكن السمك برضه يا جماعه بيحلو او بيحلى اكله في الشتاء. في الشتاء السمك تحب تاكل السمك. فالسمكة دي سمكة بلدية، سمكة مش متربية في المزارع. سمكة واكلة يعني شاربة من مية البحر أو مية النيل زي ما بيقول طبعا. مش والميزان بتاعه كمان أهو. الميزان بسم الله ما شاء الله ميزان من اللي هو الكفة يعني. فبيطب من الكيلو كيلو. ما تحبي تاكلي سمك، ما تجيبيش السمك بتاع المزارع، لأن سمك المزارع بيبقى متربي على الفراخ. احنا عارفين ان بياكل الفراخ الميتة والحاجات اللي هي الحاجات الميتة يعني. علشان يسمنوه بتوع المزارع بيسمنوه، اللي هم مزارع السمك. فإنما السمكة اللي بتاكل من مية البحر دي بتاكل أعشاب وبتاكل حاجات من مية البحر. سمكة نظيفة وبتبقى ظهرها أبيض وبطنها نظيف. وبعدين السمكة الصغيرة ديت بتبقى ايه يعني، ما كلتش كتير يعني ما عكعكتش كتير او كلت حاجات وحشة كتير. فاحنا طبعا جبنا سمك اهو. جبنا سمك صغير وسمك كبير. وطبعا اهم حاجة في السمك غسيله. السمك من غير غسيل، لازم تغسلي الراس بتاعته. لازم اهم حاجة في السمك زي ما انا قلت حبايب قلبي. السمكة كده تمسكيها تغسلي تفتحي المية كده بالراحة، وفي الراس بتاعتها او الخياشيم بتاعتها وبضفرك او بصابعك واحدة واحدة كده تطلعي الطين او العفر او الوسخ اللي بيبقى فيها. علشان لما تيجي تاكلي السمك، السمك ما يقرش معاكي. لان برضو السمك بيبقى يعني ايه المية بيبقى فيها شوية عفر شوية بتاع. فشوف الخياشيم بتاعت السمك حمرا ازاي وجميلة. معناته ان السمك صابح والسمك طازة. وما تكون العين بتاعت السمك كده، يعني السمكة مفتحة عينها كده وبتلمع، ده سمك صابح يا جماعة، سمك طازة جاي من البحر طازة. مش متلج ولا حاجة. فطبعا احنا بعد ما غسلنا السمك هننزل بقى نشويه. انا رحت عند اختي، هي بصراحة اللي عندها البرميل ده. البرميل ده انا حبيت اصوره لكم واتكلم عنه. يعني إيه فكرة حلوة قوي يا جماعة. يعني اللي ما عندوش مكان او ما عندوش فرن اللي هو بالطين الفرن بتاع زمان، اللي هو الفرن بالقش، او ما عندوش مكان ان هو يعمله. لان زي ما احنا عارفين ان البيوت الوقت ما عادش فيها اماكن للفرن بالطين. فالفرن ده فكرته حلوة جدا. ده برميل بتوديه للحداد. الحداد بيعمله يعني ايه بيقصه او بيفتحه كده من النص، وبيعمل له اخرام او فتحات علشان من النص كده. وبحط عليه صاج عشان تشيل الصاج، برفعه على الصاج. وبعمل له رجلين من تحت مرفوع عن الأرضية. يعني انت لو حطاه عندك على السطح او حاجة، ما بسخنش السطح. ممكن الفرن ده يا جماعة بتحطيه في اي مكان، اي مكان عندك بتحط الفرن ده فيه. بسم الله ما شاء الله النار بتلف فيه ازاي من فوق ومن تحت. وبعدين بيحمر السمك من فوق ومن تحت. وبأي حاجة بقى الوقيد بتاعه بأي حاجة، يعني حتتين خشب عندك موجودين ممكن بتقيدي بيهم. حاجات مكسرة حاجات قديمة بتحطيها توقدي بيها. وهو بوفر برضو الغاز يا جماعة، وبيديكي نفس الطعم بتاع الفرن بتاع زمان، نفس طعم الفرن القش بالظبط. بتحط فيه كل حاجة، عايزة تعملي فيه صينية بطاطس، عايزة تعملي فيه الرز المعمر بتاع زمان، صينية سمك في الفرن. عايزة تشوي فيه السمك المشوي فيه بيبقى طعمه مختلف خالص عن الفرن الغاز الفرن بتاعت الوقت. فالفرن ده جميل جدا. وانا بنصح اي حد او اي واحدة بتحب ال يعني بتحب عايزة تعيش أجواء زمان والفرن بتاع زمان وطعم زمان. فالفرن ده البديل يا جماعة، الفرن ده البديل بتاع الفرن القش. هنا كده طبعا زي ما احنا جايبين زي ما احنا قلنا ال ده سمك صغير، احنا جبنا سمك مش صغير. كان جميل يا جماعة بسم الله ما شاء الله. السمكة جميلة وقلبها أبيض وظهرها كده أبيض ومفصص وبطنها نظيفة وفيها بطارية.
تمسكي السمكة كده واحدة واحدة في قلب الردة، بتقلبيها واحدة واحدة، ما بترشيش الردة على السمك. ليه؟ علشان السمك زي ما انا قلت ما بيبقاش يعني ما يهدرش معاكي ردة كتير، لكن لما تبلي واحدة واحدة كده بتخلي الردة يعني ما بتتهدرش كتير معاكي. طبعا دي كابوريا يا جماعة، اللي في الطبق ديت كابوريا. زي ما انا قلت السمك بتاع ابو دنيا بيجي سمك طازة من البحر، وزي ما انا قلت ما تحب تجيبي سمك هات السمك اللي جاي من البحر، ما تجيبيش سمك المزارع. دي كابوريا جاي في السمك كده، وكان في جمبريه برضو صغيره جايه في السمك بقى معظمه كده كابوريا صغير، كابوريا من الصغيره ديت، وجمبري من الصغير. ليه؟ عشان جاي مع بعضه في البحر. كده بعد ما بتقلبي في الرده، بتكوني اهم حاجه لازم تكوني مسخنه الصاجه بتاعه الفرن كويس جدا. وبعدين بترصي السمك، وبتكون بقى السمك يطلع سخن كده، تعملي ايه؟ بتخلي الراس بتاعته لجوه عشان النار يعني ايه يتحمر معاكي بسرعه، او بتخلي الراس في اتجاه النار علشان ما يبقاش فيها دم ولا حاجه. بتكوني بقى مجهزه الخلطه اللي هي التمليحه دي عباره عن ايه؟ بتجهزي بقى يعني طماطم، شبت، راس توم، كمون، البهارات بتاعتك، وقرن فلفل او اتنين، وبتفرميهم مع الملح وليمونة او ليمونتين يعني، بتحطهم في الخلاط تفرميهم. وبعدين السمك وهو سخن كده بتنزلي السمك وهو سخن في قلب التمليح. ده كده السمك الكبير. بصراحة السمك الصغير كان جميل جدا جدا جدا، يعني يتاكل اكل كده. احنا يعتبر خلصناه جنب الفرن، يعني احنا قصقصناه وكلناه جنب الفرن زي ما بيقولوا كده، كلناه واحدة واحدة. السمك وهو سخن بيغريكي في الاكل، يعني بتحبي تاكلي السمكة وهي سخنة. ما شاء الله السمك كان طعمه جميل جدا. وزي ما انا قلت الاكل يعني انت بتحبي الاكل في الشتاء، الاكل بيحلو في الشتاء. السمك كمان يا جماعة بيحلو في الشتاء، لان احنا عارفين ان السمك بيغلى في الشتاء. تطلعي بقى واحدة واحدة كده، وبعدين بتطلعي بتنزلي في التمليحة ديت، علشان السمك وهو سخن لازم تملحيه، علشان راس السمكة والعظم بتاع السمكة نفسه واللحم كله بتاع السمكة يبقى شارب من التمليح. هنا كده كنا هدينا النار بدأت تهدى اهو علشان ننشفه، ما يبقاش فيه دم ولا فيه حاجة، تبقى السمكة متلدنة كويس، طالعة متلدنة، مش مشوية كده يعني ايه، وتبقى قلبها من جوه طري او فيها دم او مش مستوية. السمك كان ما شاء الله، هو السمك الطازة له طعم تاني غير السمك المتلج يا جماعة. فزي ما انا قلت الفرن ده كويس جدا وفرن عملي، والفرن ده بديل فرن القش او فرن الطين، اللي عنده مكان يعمله، ومش مكلف. اي برميل قديم بتوديه للحداد هو بيظبطهولك. وزي ما انا قلت بيعمل له رجلين بتبقى مرفوعة عن الارضية، يعني مش هيسخن مكانه، مش هيسخن. لو انت حطيه على صبة او على سطح او حاجة مش هيسخن لك السطح ولا حاجة، مفيش منه ضرر خالص. وطبعا زي ما انا قلت شوية هوا شوية اي حاجة. النار اللي جوه طبعا يعني هو البرميل متقفل، حتى من ورا مقفول مش مفتوح، هو عامل له بس خرام كده من الجنوب تهوية، علشان النار تتقلب فيه، تقلب بعضها زي ما انتوا شفتوا النار بتقلب من فوق لتحت. بسم الله ما شاء الله. انا النهارده حبيت اصور لكم السمك واعمل لكم الفيديو ده عن البرميل بتاعنا او الفرن البرميل. وبرضو اللي مش عاملاه او حابه تعمله تاخد فكره. والنهارده يا جماعه كان يوم خفيف كده لطيف. السمك ده بتعمليه بقى مع شويه رز ابيض، زي ما انا قلت شويه رز صياديه، اي اكل كده يعني بيبقى حلو. بس حلاوه السمك بقى تطلعيه من الفرن تاكلوه وهو سخن كده، بيبقى جميل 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 جميل. هنا بقى بعد ما بنطلع بنحطه في المية بالتمليحة، بتفرديه كده علشان المية اللي فيه تتصفى. آه بعد ما المية اللي فيه بتتصفى بنرصه بقى في الطبق وايه وخلاص. ده كده يا جماعة كان الفيديو بتاع النهاردة. انا طبعا ما جبتش بقى الرز والكلام ده كله، انا طبخت معاكم السمك قبل كده وعملنا السمك قبل كده وعملنا رز الصيادية، فانا حبيت اصور لكم السمك واوري لكم البرميل بتاعنا واحنا بنشوي فيه. واتمنى فيديو النهارده يا جماعه يعجبكم. وزي ما انا قلت اللي حابه تجيب سمك، السمك اليومين دول طعمه حلو علشان احنا في الشتاء، بس تجيب السمك البلدي. وما تنسوش يا جماعه تدعمونا باللايك والاشتراك وبس، والتعليق حلو منكم كده. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.